ليش انتم بتصوموا؟ ما نكون بتفطروا الساعة 12 انتم. ولك نحن، ولك نحن مش الصيام اللي عندنا صعب، القطاعة هي صعبة. شو هي؟ قطاعة، قطاعة. قطاعة؟ ايه. شو قطاعة يعني؟ ولك بنقطع عن كل شيء، يعني بناكلش لا لحمة ولا جبنة ولا زفرة ولا لبنة، وكله كله بيض وهيك كله ما بناكله، كله دجاج وهيك كمان. كله دجاج، هيك ما بندق فيه كل الصيام. والله؟ ايه. شو بتاكلوا لكن؟ يعني حبوب وخضرة، يعني بدك تقولي مجدرة وفول وفلافل 40 يوم ليطلعوا من عيوننا. والله؟ لا وين، نحن صيامنا أحلى بكتير. نطبخ طبخ ليوم الطبخ. قال بنطبخ بشهر قد ما بنطبخ بسنة. والله نحن صيام الماضي زدت لي شي 14 باوند والله أنا. ايه انتوا صايرين زيدوها بالصيام. ايه نحن لكن كل شيء عندنا بالصيام بيزيد، نحن بيزيد التقوى والصلاة وعمل الخير والكوليسترول والتريجليسيريد اللحات السكري كله كله بيزيد عندنا، الضغط وكل شيء. ولك نحن ما بنصدق يخلص الصيام لناكلنا شي شوي. ايه نحن ما بنصدق يخلص الصيام ويجي العيد لنوقف الاكل نحن. لكن ونحن بالصيام يعني كثير ما بياكلوا حلويات وحلو وشوكولا، هيك كله كله ما بياكلوه. وبيربطوا المي بالصيام. شو؟ بيربطوا المي. بيربطوا المي؟ ايه ايه. شو يعني بيربطوا المي؟ ولك هيدي كلمة هيك بيقولوها، بيربطوا المي لأنه ما فيهم يتجوزوا، لأنه ما فيهم يعملوا هيك الشغلة. والله؟ ايه. بالصيام فيهم يتجوزوا؟ لا، ممنوع. بيعملوا شريك؟ أبداً. ممنوع. أبداً. ممنوع. إيه. والله؟ إيه. كل الصيام؟ كل الصيام. عن جد؟ إيه، بيربطوا المي. إيه. والله؟ إيه. ابو حسين؟ شو؟ لك ترينا مسيحيين نحن مش عارفين. لك المي مربوطة عنا إلى أكثر من 20 سنة. مربوطة؟ يا حسرتي يا وجعي يا حزني، مربوطة مربوطة، ولا نقطة عم تمصي ولا نقطة. أبداً أبداً. أبداً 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 ما في شيء. آخ، وكل ما بقول له سقيني شوي بيقول لي ما عندي مي، والمي مربوطة يا أفندي. وديرم ديرم وديرم ديرم تيراريرارام. ولك آخ منك يا أبو حسين، آخ. آخ. هو ديروا المي، ديروا المي وخليها تشرب كل الحي، وخليها تشرب كل الدنيا، ونغني ونقلها خي وديروا المي، ديروا المي. هلا صرت افهمها غنيتها لفيروز.